OK. ايا imaginons غدوة ان شاء الله اتحاد العاصمة تروح للماروك، ايوا ما يهضروا معاهم ما والو، كيما هذاك القجع ما يهضر معاهم ما والو. ايوا من بعد يقول لهم باللي غادي نلعبوا بتريكويات ما فيهمش الخريطة، قادر يديرها القجع، قادر يديرها باش يلعبهم الماتش. خاص الماتش يكون يبدا، غادي يكون هادي نهضة بركان غالبين اتحاد العاصمة 3-0. من المستحيل اتحاد العاصمة مع مدرب مع l'entraîneur الحاكم يجيبوه شاهينة تغلب 4-0 في بركان، impossible. ايا يديكم الماتش، ايا يكلخ لكم ويلعب لكم بالتيشيرت ما فيش الخريطة. ايا كي غادي تخمو فيها؟ قولوا كي تبان لكم يديرهاش القجع؟ قولوا على بالك بلي يكون يديها لكم القجع وتلعبوا ما عندكمش. غادي مين تجو تلقوا الخريطة، شي ولا السبب اللي ما تخليكمش تلعبوا هي الخريطة، هو يقلع لكم الخريطة، تما غادي تلعبوا بالسيف عليكم. ايوا تقاعوا الفيفا اش تقول في الماتش اللي فات ديالكم؟ يا تحطيم نتوما الاولين. يا les Algériens، شاليق لكم تعلموا. قسما بالله، اقسم لكم بالله، لو كان القجع غدو نهار الحد يلعب لكم ب tenue ما فيهاش الخريطة وتلعبوا، شوف جيبها من الصادي الى العساس تاع الباب، كاع تستقيلوا، كاع تستقيلوا يعني. وهذيك قناة الهداف غير تبلع، وهذاك وحيد هذاك ما يجيش يحل فمه، ما يزيدش يهضر، ما يزيدش. ما تزيدوش تهضروا كاع، التكليخه اللي دايرها لكم والله ما تزيدو تهضروا. نطلب ربي ان شاء الله يا ربي ما يكونش، ان شاء الله يا ربي هذا القجع هذا ما يخممش كيما راني نخمم انا ويلعب لكم بالخريطه. غدوه كاع الا ما لعبتوش يكون عندكم هكا رجوله صح، بصح الا لعب لكم بلا خريطه ما عندكمش الحل، لازم تلعبوا هكا تلعبوا وتزيدوا تخسروا. تكليخه شابه. شفتوا الناس كي تخمم؟ نتوما لا، نتوما تخمموا في المدرب كيش تقرعوه، سفيزوف كيش تقرعوه، هذاك كي تقرعوه، اللاعب هذا ماندي ما يعرفش يلعب، برماضي الاخر خلينا بالماضي باش ما تقولوش راني شيت البلماضي كيما بالطالب، بني وقاق، بني وقاق ديها في زاوري دا la coupe، وقيلا داو la coupe تاع la Hollande. لا زاوقي ما يعرفش يلعب، المشكلة منا. تعاودوا تهدموا، تعاودوا كي تحفظوا بني عمكم. ان شاء الله ربي، ان شاء الله ربي نكون غارط، وعلى بالي بلي اللي راني نخمم فيه يخمم فيه الرجعة، فهمت؟ ونهار الحد، نهار الحد غادي تشوفوا باكين بلا خريطة. OK.